نديرو الكوريجيتيب نتاع ليكزامان. دونك مدلنا اون فونكسيون ترونسفير من الشكل هذا، وطلب منا اول سؤال لا فونكسيون ترونسفير اون بوكل اوفيرت. دونك باش نديروها لازمنا نديرو ترانسفورمي دو لا بلاص على الطرفين نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال هذيا. ترانسفورمي دو لا بلاص بيان ترانسفورمي دو لا بلاص تاع اس دو بوان هو بي مربع في اس دو بي نتاع 10.1 في اس دو بي، نخرجو 10.1 لبرا، و اس بوان تولينا بي في اس دو بي. ترانسفورمي دو لا بلاص نتاع اس دو تي هو اس دو بي شو يساوي ك ترانسفورمي دو لا بلاص تاع دو تي هو او دو بي. دونك خرجو اس دو بي عامل مشترك، ولتنا بي مربع 10.1 بي زائد 1 كلها مضروبة في اس دو بي شو يساوي ك فوا دو بي. دونك لا فونكسيون ترانسفير اس دو بي على او دو بي واللي تساوي جي دو بي وتساوي ك بي مربع زائد 10.1 بي زائد 1. السؤال الثاني قال calculer en fonction de K le gain statique, le facteur d'amortissement et la pulsation propre des systèmes en boucle fermée. دونك واش طلب منا خلينا نسميه كا بريم مثلا اللي هو لو غان ستاتيك، و كسي اللي هو فاكتور دامورتيسمون، و الاوميغا ان اللي هي لا بولساسيون بروبر اون بوكل فيرمي. خلينا نقول اون بوكل فيرمي اون بوكل فيرمي اون بوكل فيرمي. دونك السيستيم كي نحطوه دون اون بوكل دو ريغولاسيون ا روتور يونيتير راح يولي بالشكل هذا. لا فونكسيون ترانسفير اون بوكل فيرمي نسموها اش دو بي تساوي جي دو بي على 1 زائد جي دو بي، يعني الاش دو بي تساوي ك بي مربع زائد 10.1 بي زائد 1 زائد ك بي مربع زائد 10.1 بي زائد 1. باش تمدلنا هادي واحد المقامات راح توجدلنا ك على بي مربع زائد 10.1 بي زائد ك زائد 1. هذا كامل نزيدولو ك. دونك ان سيستيم تاع دوزيام اوردر الشكل العام تاعو نقدرو نقولو هو ك اون بوكل فيرمي في اوميغا ان اون بوكل فيرمي مربع لا بي مربع زائد 2 كسي اون بوكل فيرمي في اوميغا ان اون بوكل فيرمي فوا بي نزيدوها اوميغا ان اون بوكل فيرمي مربع. نديرو بالمطابقة واش راح نخرجو على انو 2 كسي اون بوكل فيرمي في اوميغا ان اون بوكل فيرمي باش نقابلها 10.1 وعندنا اوميغا ان اون بوكل فيرمي مربع واش تساوي ك زائد 1. هذا يستلزم ان الاوميغا ان اون بوكل فيرمي تساوي جذر ك زائد 1. من الثانية أن كسي اون بوكل فيرمي يساوي 10.1 على 2 في اوميغا ان بوكل فيرمي. باش نقدرو نكتبو بلي كسي اون بوكل فيرمي شو يساوي 10.1 على 2 جذر ك زائد 1.
زيد واش عندنا آخر، نزلت لنا الكا، عندنا كا بوكل فيرمي فوا أوميغا ان مربع، باش تقابلها كا. دونك كا بوكل فيرمي راهو يساوي كا على أوميغا ان مربع. هذا يستلزم أنو الكا بوكل فيرمي شو يساوي كا على كا زائد واحد. هذا السؤال الثاني. السؤال الثالث قلنا étudier la stabilité en boucle fermée. دونك عندنا h de p en boucle fermée هي ك بي مربع زائد 10.1 بي زائد ك زائد واحد. استعمل كريتير دو روث. دونك عندي نز دي دو بي اللي هو هذا لو بولينوم كاركترستيك. دونك نقول هنا ا ومن بعد هنا عندي ك زائد واحد وهنا عندي 10.1 وهنا عندي زيرو. دونك النقطة هذه وش هي 10.1 في ك زائد واحد ناقص واحد بصفر صفر تقسيم 10.1. دونك تقعد لي ك زائد واحد صفر صفر. دونك لو سيستيم est stable si les éléments de la première colonne يكونوا كل بوزيتيف، بما أن الواحد موجب 10.1 موجب. دونك لازم الكا زائد واحد تكون موجبة، وهو ديجا عطانا في النص نتاع السؤال بلي راهي الكا موجبة، يعني القيمة هذه راهي موجبة كلكو سوا كا أكبر من الصفر. دونك لو سيستيم إي ستابل كلكو سوا كا أكبر من الصفر. اللي بعدو جينا قلنا calculer la valeur de K qui assure au système une marge de phase égale à 45 degrés. الكاتريام طلب منا المارج القيمة متاع K اللي تمدلنا مارج دو فاز يساوي 40-45 درجة. عندنا القانون شي يقول لا مارج دو فاز يساوي بي زائد في لأوميغا سي زيرو، حيث جي لأوميغا سي زيرو يساوي الواحد، وجي لأوميغا هي ولا جي لو بي لا فونكسيون ترانسفير اون بوكل اوفرت. دونك عندنا العبارة نتاع الموديول نقدرو نستنتجوها مباشرة. نحطو بي يساوي جي أوميغا، شو قلت جي دو أوميغا شو يساوي؟ يساوي كا على أوميغا على 10.1 أوميغا زايد واحد في جي هنا زايد واحد ناقص بي مربع معناها أوميغا جي مربع معناها أوميغا مربع، وجي مربع يولينا ناقص واحد. يعني من هذه نقدر نقول بلي راهي الموديول بدلالة أوميغا شو يساوي؟ يساوي كا على جذر حقيقي مربع زائد تخيلي مربع. والفي تساوي ناقص ارك طونجونت تخيلي على الحقيقي 10.1 أوميغا
ل1 ناقص أوميغا مربع. دونك لا مارج دو فاز تساوي بي ناقص أرك طونجونت 10.1 في أوميغا ل1 ناقص أوميغا مربع، سي زيرو سي زيرو، ويساوي بي على 4. هذا يستلزم أنه ناقص أرك طونجونت ناقص أرك طونجونت 10.1 أوميغا سي زيرو ل1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع. دونك كي نحول هذه بي على 4، بي نحولها للطرف الآخر تولي لي بي على 4 ناقص بي اللي هي ناقص 3 بي على 4. ندخل طونجونت على الطرفين، لأنها تروح طونجونت مع الأرك طونجونت تولي لي 10.1 أوميغا سي زيرو ل1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع، وش يساوي طونجونت تاع 3 بي على 4 اللي هي ناقص 1. دونك ندير الضرب نتاعي، قلتلي 1 في ناقص 1 تعطيني ناقص 1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع في أوميغا تولي لي زائد أوميغا سي زيرو مربع، وش يساوي 10.1 أوميغا سي زيرو. هذا يستلزم أنه أوميغا سي زيرو مربع ناقص 10.1 أوميغا سي زيرو ناقص 1 يساوي 0. هذه معادلة من الدرجة الثانية نحسبوها بدلتا. دونك دلتا شو يساوي ناقص 10.1 مربع ناقص 4 في 1 في ناقص 1. واش تمدلنا هذيا؟ دونك هذيش راح تمدلنا، راح تمدلني 106.01. هذا يستلزم انه جذر الدلتا شو يساوي، هو تقريبا 10.3. يستلزم انه اوميغا سي زيرو ان تساوي ناقص 10 تولينا هنا زائد 10.1 ناقص جذر دلتا معناها 10.3 تقسيم 2. والأوميغا سي زيرو دو يساوي 10.1 زائد 10.3 تقسيم 2. هذا وش يساوي؟ هذا وش يساوي؟ هذا يمدلنا ناقص 0.098، وهذا يمدلنا 10.1. هذه قيمة مرفوضة لأنها أقل من الصفر. دونك الأوميغا سي زيرو اللي رانا نعتمدوها أوميغا سي زيرو وهي 10.1 راد بار سكوند. دونك باش نحسبو الكا لازمنا ننزل العبارة تاع الموديول، يجيني أوميغا سي زيرو شو يساوي كا على جذر واش مدلنا 1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع الكل مربع زايد 10.1 أوميغا سي زيرو كل مربع، ويساوي بار ديفينيسيون ان. هذا يستلزم أنه الكا واش يساوي جذر 1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع كل مربع زائد 10.1 أوميغا سي زيرو مربع. يعني كا واش يساوي نعوض الأوميغا سي زيرو بما يساويه اللي 10.1
نحسب النتيجة. هنا هذه مربع وهذه مربع، دونك راح تخرج لنا القيمة متاع كا تقريبا 143.5. هذا السؤال الثاني. السؤال الرابع، السؤال اللي بعده قالك déterminer l'expression de la réponse de système, la réponse indicielle de système en boucle fermée en utilisant la valeur de K obtenue en question 4. يعني قالك استعمل القيمة تاع K اللي لقيناها في السؤال الرابع اللي هو هذيا باش تلقالي l'expression ولا العبارة متاع la réponse indicielle تاع système. نروحو للسؤال رقم 4 رقم 5. دونك لا فونكسيون ترونسفير اون بوكل فيرمي هي باش لقيناها هنا، لقيناها هي ك نعوض ك بما يساوي اللي هو 145 اون بوكل فيرمي 143.5 على بي مربع زائد 10.1 بي زائد ك زائد 1 معناها زائد 144.5. شوف هنا كي نحسبو دلتا متاع هذا واش راح نلقو دلتا واش يساوي 10.1 كل مربع ناقص 4 في 144.5 في 1. دلتا أكيد راهي أقل من الصفر. دونك هنا الأج دو بي واش نقدرو نكتبوها ديريكت، نقدر نكتبوها من الشكل خلي راح نرجعو لها ساعة نقولو الاس دو بي تاعنا واش هو الأج دو بي لا ريبونس نتاع السيستم اون بوكل فيرمي هادي اس دو بي اون بوكل فيرمي يساوي اج دو بي فوا او دو بي او دو بي اون بوكل فيرمي. بما انو قالنا ريبونس انديسيال هذا يستلزم انو الاو دو بي تاعي تساوي ان سور بي، يعني الاس دو بي تاعي شو يساوي الاج دو بي اللي هي 143.5 على بي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5 فاش مضروبة في البي. 1 على بي هي هذا واش نقدر نكتبوه، نقدر نكتبوه ا سور بي زائد بي بي زائد سي على بي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5. نجبدو البي والسي نروحو نديرو الضرب ومن بعد نديرو المقارنة، راح تخرج لنا هنا ا في بي مربع وهنا عندنا بي في بي معناها زائد بي هذا ما كامل في بي مربع. واش عندي هنا؟ عندي 10.1 في بي في ا وعندي هنايا بي في سي، دونك زائد 10.1 في ا زائد سي كلهم مضروبين في بي. واش عندي اخر؟ وعندي هذيا زائد 144.5 مضروبة في الأ على المقام الموحد اللي هو بي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5. دونك بالمقارنة واش نقدرو نكتبو أ زائد بي يساوي 0، 10.1 أ زائد سي يساوي 0، وعندنا 144.5 في أ يساوي 143.5
اللي هو هذا. دونك هذا يستلزم منه الأ واش تساوي 143.5 تقسيم هذا. نشوفو قداش تساوي القيمة هذه. تعطينا تقريبا 0.99. هذه قيمة الأ. نقدرو حتى نقربوها للواحد ونخلوها كيما راها. دونك السي واش راح تساوي؟ السي من هنا هي ناقص 10.1 في أ. 10.1 في أ. يعني السي راح تخرج لنا تقريبا ناقص 9.9. أنا واش عندي البي وش هو؟ البي يساوي ناقص أن. دونك راهي تساوي ناقص 0.99. على بكل بساطة يعني راهو اس دو بي اون بوكل فيرمي فونكسيون دو بي هو الأ اللي هي 0.99 تقسيم بي ناقص البي هو 0.99 فوا بي والسي 9.9 زائد 9.9 تقسيم بي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5. دونك واش نقدرو نكتبو؟ نديرو لا ريبونس اون بوكل فيرمي شو يساوي 0.99 سور بي ناقص. أنا نقدر نخرج 0.99 عامل مشترك. واش قالتلي هنا؟ قالتلي بي زائد 10 لا بي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5. دونك البي مربع زائد 10.1 بي زائد 144.5 واش نقدرو نكتبوها؟ نقدرو نكتبوها بي زائد 5.05 مربع. هذه واش تقعد لنا؟ دونك كي نديرو المربع متاع هذه واش راح تولي؟ راح تولي لنا بي مربع زائد 10.1 بي زائد 25.5025. واش يقعد لنا من 144.5؟ تقعد لنا 118 فاصل زائد 118.975. نعوضوها. قلتلنا اس دو تي يساوي 0.99. نقدر نخرجها لبرا خلاص. قعدت هنا 1 على بي وهنا ناقص بي زائد 10.1 هي هنايا 10 برك مش 10 فاصل على بي زائد 5.05 بي مربع زائد 118.9975. هذه نديروها تاع الجدر ونربعوها. دونك واش نقدرو نكتبو؟ اس دو تي يساوي 0.99 ان سور بي ناقص بي زائد 10. نقدرو نكتبوها بي زائد 5.05 زائد 4.95 على
بي زائد 5.05 مربع زائد تحت الجذر مربع 180 118.975 مربع. دونك الجزء هذا هنا عندنا أسيت ناقص أتي في كوس أوميغا دو تي ترانسفورمي دو لابلاص نتاعها هو بي زائد أ بي زائد أ كل مربع زائد أوميغا مربع، و أسيت ناقص أتي سينوس أوميغا دو تي باش يمدلنا أوميغا على بي زائد أ كل مربع زائد أوميغا مربع. دونك نقدرو نستنتجو ديريكت بلي راهو هذه هي اس دو بي ماشي اس دو تي، هذه اس دو بي. دونك اس دو تي سي ترانسفورمي دو لابلاص انفيرس نتاعها 0.99 ان سور بي تولي لنا 1. الجزء هذا يولي لنا أسيت ناقص أ، الأ هي 5.05 تي في كوس أوميغا اللي هو 118.9975 في تي زايد ولا بالناقص لأن كي نوزعها تولي 4.95. هنا نضرب في القيمة هذه ونقسم على القيمة هذه باش تخرج لي هنا الأوميغا، يعني تولي لي في 1/118.9975 أسيت ناقص 5.05 تي في سينوس أوميغا اللي هي 118.9975 تي. وهذا هو الجواب نتاع السؤال الرابع، وتم التمارين بالشكل هذا.